بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير البنات وانتم تشوفوا هذه الوصفة. قبل ما نبدا لكم الوصفة نتمنى أنكم تشتركوا في قناتي، اللي مشتركة نشكرها واللي مازال ما اشتركتش تضغط على زر الاشتراك وتفعل زر التنبيهات باش يوصلها كل جديد. وصفتنا لنهار اليوم هي وصفة ضد السعال، وسهله ماهله وافيكاس البنات، وصفه نافعه باذن الله. المكونات نتاعها موجودين في كل مطبخ، ما تحيري ما تخرجي تشري ما والو. اولا نجيبو حبه بصل احمر، نقطعوها كما راكم تشوفوا بهذه الطريقه، او على 4 او بكشورها بلا كشور كما تبغوا البنات. المهم بصله حمراء. نشعلوا عليها النار، نتائجها سريعه. الليله اللي تشربي فيها هاد الوصفه تباتي ان شاء الله راقده. نزيدوا الماء حوالي كاس ماء ونخلوها تغلي البنات حتى داك البصل يدبال. كي يدبال هاد البصل نوريكم واش تزيدوا عليه البنات. المهم خلوا داك البصل حتى يدبال مليح ويولي شرميطه. من بعد كينا نقول لكم واش تزيدوا عليها. اهلا البنات مره اخرى، ها هي الوصفه نتاعنا. البصله راه تغلي وراكم تشوفوا لون الماء تبدل، لانها البصله راها طلقت المواد اللي فيها في هذا الماء. الماعون اللي تديروا فيه البصله تغلي ما تنساوش تغطوه البنات، خاطرش الا خليتوه عريان كاين مواد طياره تخرج وحنا نسحقوا ديك المواد تقعد في هذا الماء. هذه الوصفه البنات تبعوني، يعني مازال ما كملتهاش. الوصفه هذه احسن من لومبيسيلين، احسن من الجوزاسين، احسن من لاموكسيسيلين، احسن من لي زونتيبيوتيك كامل. راكم تعطوا لوليداتكم لي زونتيبيوتيك وانتوما بداو بهذه الوصفه، احسن من لي برودوي شيميك. ديروا وصفه طبيعيه احسن من اللي تروحي تشري لولدك ولا لبنتك ادويه اللي بالمطول تولي ما عندها حتى مفعول. سمحوا لي البنات كنت نصور وتقطع لي التصوير. كما قلت لكم هذه الوصفه احسن من كامل لي زونتيبيوتيك تاع الدنيا ولي زونتيتيسيف والادويه الكيميائيه، راها مجربه وفعاله فعاله. الوصفه كما قلت لكم درنا البصله غلات وها هي كما قلت لكم ترخات. دروك تزيدي مكون واحد وهو كمون ملعقه صغيره ولا نصف ملعقه على حسب لا كونتيتي نتاع الماء اللي كي دايره. صاي زدتي الكمون، عاودي غطي لا كاسرول نتاعك ولا اللي راكي دايرته. المهم الغطاء واجب، لازم الغطاء. طفي النار وخلي داك البصل هو والكمون والماء يتفاعلوا مع بعض مده نص ساعه او ساعه غير ربع. المهم حتى يصبح هذا الماء فاتر. صفي البصل والماء هذاك يتشرب للبيبي ولا للكبير كيف تخافوش منه. صفي داك الماء، زيدي له مغرف تاع عسل او مغرف تاع السكر او ما تزيدي له والو وشربيه وبالشفاء والعافيه.